شبهة أخرى يقول صاحبها: ماذا يفيد الآن الدعوة إلى الله وقد عم الفساد والضلال الأرض؟ فمن الخير أن نقعد في بيوتنا وننفض أيدينا. وبعضهم يتحجج بحديث يفهم على غير حقيقته، وهذا موجود، رأينا من يقول به ويثبط همم الدعاة ويجلس في بيته يقول: إذا رأيتم شحا مطاعا وهوى متبعا وإعجاب كل ذي رأي برأيه فعليك بخويصية نفسك ودع عنك أمر العامة. هذا الحديث صحيح، لكن ليس صحيحا ما يفهم منه. هذا الحديث يمكن تطبيقه إذا عمت ضلالة الأرض وأنت أصبحت ما تستطيع أن تدعو إلى الله، تمنع منه قسرا. عند ذلك أنت تنكمش وتنزوي وتنفصل عن هذا المجتمع الكافر الذي يمنعك حتى من كلمة الدعوة إلى الله. يفر مثل ما فر الفتية وأووا إلى الكهف. أما الآن فنستطيع من الحمد لله المسلم في بلاد الإسلام يستطيع أن يدعو إلى الله ويأمر العصاة بالرجوع إلى الله ويأمر للولاة الأمور بأن يلتزموا بأحكام الإسلام إلى آخره. وفي ديار الكفر تستطيع أن تدعو إلى الإسلام في أوروبا وأمريكا وإلى آخره وفي أفريقيا. إذن هذا الحديث الشريف لم يؤن وقته، يحن وقته وتجلس في بيتك عندما يعم الضلال الأرض بحيث ما تستطيع أن تقول: أيها الناس اعبدوا الله وارجعوا إلى الله. وقد أخبرنا الله تعالى عن قوم صاروا 3 فرق: فرقة تعمل منكر، وفرقة تنهاها عن المنكر، وفرقة قعدت تقول للذين ينهون عن المنكر: لم تعظون قوما الله مهلكهم ومعذبهم عذابا شديدا. هاي الفرقة تقول للذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر: لماذا تدعون هذولا انتهى أمرهم. جابوهم قالوا: معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون، أو معذرة إلى الله. الآية الكريمة هذا الجواب احنا نجاوب ذلك، نقول لهم: احنا اذا تقولون ان لا يفيد الدعوة والضلال عم الارض وكذا، نقول نحن نعتذر الى ربنا ونقول له: هذا الذي نستطيعه هو ان نفعله وهو ان ندعو الناس الى الخير، وعسى انهم يستجيبون لي. اما ان نجلس وندع الامر لا يجوز هذا، لان المطلوب ان تدعو وليس المطلوب ان يستجيب الناس اليك. الاستجابة عمود ليه انك لا تهدي من احببت، لكن المطلوب التبليغ، وما على الرسول الا البلاغ المبين. وهذه الحجة اذا داحضة، هي حجة الجبناء والمثبطين والكسالى، وهو من ايحاءات الشيطان. فالمسلم يدعو الى الله ليؤدي الواجب الذي عليه. اما المقابل يستجيب او ما يستجيب هذا امر راجع الى الله سبحانه وتعالى.